مرحبا بكم بالجزء الثاني من كشتة قصر شقرة. بهاي الحلقة راح نتناول الشرح عن سيارة الدفع الرباعي، وأيضا نسوي زيارة للقصر ونصوره لكم ونشرح لكم عن القصر وأثر التاريخي في بادية السماوة. لا تنسون ضغط زر الإعجاب والاشتراك بالقناة، وشكرا لكم. هاي بصة هاي ذاك الدود هذا بالماء. الجن للصحراء وين اكو هيجي؟ ان هذا يحبون الشواطئ. لا والله الظالك اكثر من لا بحيرة. يدور الماء قليل عدنان هذا بس لنا مهاجرات. اكثر من بحيرة. والله كذا وسطه. والله هي بطة وصيح. انا متابع الفيديوهات كذا، ما شاف الفيديو. شاب كذاب ما طالع. أمس انتهت نتائج التصويت بالقناة، وصوت الأغلبية للشرح عن سيارات الدفع الرباعي. ليش سيارات الدفع الرباعي مهمة؟ للمقناص والتخييم، لأسباب ميكانيكية وأسباب فنية تخلي هاي السيارات مناسبة للطرق الوعرة. اليوم عندنا نموذجين من هذه السيارات، نموذج الكلاسيكي وهي تويوتا لاند كروزر LC76، وعندنا النموذج الحديث سيارة ثانية هناك يم جماعتي الفورد اكسبلورر. اللي يميز سيارات الدفع الرباعي بصورة عامة هي تحملها للظروف المناخية القاسية والطرقات الوعرة، والسير لمسافات طويلة، وتجي بخزانات وقود كبيرة أيضا. هذه سيارة اللاند كروزر LC76 تجي بمواصفات 6 سلندر 4000 أعتقد، وجير مانوال يدوي عادي، واللو جير أيضا مانوال عادي. اللي يميز هاي السيارة هي بديهة اللي يكون مرتفع عن الأرض هواي، وبتفاصيل بسيطة جدا، يعني الباب، الجامات، تصميمها كلش بسيط ومريح. وبعد أيضا بيها ميزة، الميزة الثانية هي ارتفاعها عن مستوى الأرض. شوف اخوان، هذا البدي مال السيارة وهاي ارتفاع الأرض، هذا يمكنها انه تعبر او تمشي بمسافات وارض وعرة وتعبر سواتر. من المميزات الثانية اخوان الاطارات مخلينها نقشة خشنة جبلي احنا نسميه، هذا يساعدها بشق طريقها بالرمال بسهولة وليونة اكثر، وايضا تتحمل ان تمشي بالاماكن اللي بيها طين او ماي بسهولة. من المميزات الأخرى لهذه السيارة أيضا السيارة بودي اون فريم، يعني شاصي، هذا هو الشاصي، هذا مثل ما تشاهدون، هذا شاصي السيارة، وفوقه مركب البودي. هذا ينطيها سلاسة وقدرة تحمل أكثر بالطرق الوعرة. وأيضا من مميزاتها هي الأكسلات كلها سوليد أكسل، بالأمام واحد وبالخلف واحد مثله، أكسلات سوليد تتحمل
الطرق الوعرة وتسير المسافات طويلة. وأيضا من مميزاتها ما بها مشط ستيرن، حنسميه جعمقة، يعني مو مشط السيارة، لا ألواح أذرع رايحة. هذا يخليها السيارة عملية أكثر وما بها عطلات هواي أثناء السفر، لأن المشط بنظام هيدروليكي معقد وممكن أن يتعطل. هسه ننتقل للمقصورة الداخلية للسيارة. طبعا مقصورتها الداخلية جدا بسيطة، ما بها أي تعقيد. فتحات تبريد، وهنا الساعة والدفع الرباع التحذيرية، الإشارات التحذيرية، مسجل بسيط. أنظمة تبريد يدوية بسيطة ما بها تعقيد، كله ميكانيكي ماكو شي كهربائي. الجير هذا جير عادي يعني يدوي مانوال، وهذا اللو جير اللي يستخدم نعشق به الدفع الرباعي الخفيف، وهذا الثقيل دفع الرباعي الثقيل. هاي بوش، وهاي هسه نرجع الطبيعة. هسه نشغل السيارة. اشتغلت. عدادات، عداد سرعة، عداد الار بي ام، الحماوة، مستوى الزيت والبنزين فقط، بعد ما بها هواي تفاصيل. هسه ننتقل للمحرك ونشرح عنه. هذا محرك السيارة V6 VVTi، هذا يسموه 1GR FE، موجود بسيارات اللاند كروزر، الدفع الرباعي بصورة عامة. المروحة ميكانيكية وليس كهربائية اخوان. طبعا كل تصميم السيارة، شوفوا كل تصميم السيارة. هذا الجير، وهذا الاكسل الخلفي مثل ما تشاهدون، هذا الاكسل الخلفي، وهذا اللو جير منه، وهذاك الاكسل الامامي. هذا شاص السيارة. السيارة كل تعقيد ما بيها، سيارة بسيطة. والهدف من هذا التبسيط هو حتى يتم صيانتها بصورة سهلة وسريعة في حال حدوث عطل لا سامح الله، مثل ما صار بينا البارحة، صار عندنا عطل وعالجناه، كان الفيت بوم. نجي نتحدث عن عيوب هذه السيارة. عيوب هذه السيارة هي ما بيها وسائل راحة كبيرة اخوان، وسائل الراحة مالتها محدودة، كشناتها صلبة تصير، والسيارة ضيقة من داخل وتدخل هواء، ما بيها عزل جيد، عزلها سيء السيارة. ومن المساوئ اللي هي مو مساوئ بالحقيقة، هي سرعتها، ما تمشي سرعات عالية، يعني حدها إذا السيارة تريد ماكينتها مرتاحة تمشي 120 إلى 130. فوق هاي السرعة الار بي ام الرون مال السيارة يعلى، وتصير سياقتها مو مريحة السيارة ظلتها. من عيوبها ايضا نظام تعليقها جدا بدائي وبسيط، مثل ما قلنا هم مبسطين السيارة حتى يتلافون العطلات والمشاكل. في حال تصير مشاكل او اعطال بالسيارة ممكن تقدر تصلحها. فالنظام تعليقها نظام بدائي وليس متطور، والسيارة مو مريحة للسفر المسافات طويلة. السيارة مخصصة للأوف رود 100%. احنا اليوم بقصر شقرة. قصر شقرة من المعالم الأثرية التاريخية المهمة في بادية السماوة. هذا القصر بناه ناصر الأشقر، مؤسس محافظة ذي قار بهاي المنطقة اللي اسمها شقرة. سميت شقرة بسبب نوع تربتها الأحمر مايل للشقار، سموها شقرة. القصر طبعا على يبدي من هذا المربع، يستمر هيك وينتهي. من مميزات القصر انه يطل على خبرة، احنا نسميها الخبرة، بحيرة مؤقتة في موسم الامطار وموسم الفيضان. هاي ارض حجرية وطينية ما تمتص الماء بسهولة، فهاي كلها داير ما دايرها ارض مرتفعة، يتجمع الماء ينزل بهاي
البحيرة بهاي الخبرة، الأرض المنخفضة، فتصير عبارة عن واحة بالموسم. هاي شوف اخوان مثل ما تشاهدون هنا، هاي كلها تنترس ماي. احنا هاي المطرة الأخيرة مطرت لها ليلة واحدة هنا، وعلى الرغم من انه هي ليلة واحدة الا انه الماي يتجمع وصارت بحيرة. طبعا صورت لكم لقطات شلون يجون العرب يروون منها. هسه نرجع للقصر. هذا الطوب مال القصر اخواني، شوفوا طين وآجر، شوفوا حجر. هذا هاي اللي باقي من الغرف. لاحظ اخواني، هاي غرف القصر، هذا الطين والاساسات حجر. طبعا انطمرت بسبب عوامل التعرية، باعتبار مكان مرتفع وباعتبار انهجر انترك هذا المعلم الاثري، فبقت بس الاساسات. طبعا هسه نصورها لكم تصوير جوي، راح تشوفون شلون الاساسات على شكل مربع. هنا بداية القصر، وهنا كان داير ما داير غرف للناس اللي بالقصر ويا الشيخ. هذيك بناية هناك، وهناك بناية، وهناك بناية. هذا هو قصر شقرة. خلصت كشتتنا لهذا اليوم في قصر شقرة. مثل ما تشاهدون المكان نظفناه، ما خلينا اي مخلفات بيه. هاي تكرمون ذاك على السله كيس زبالتنا راح ناخذه ويانا. هذا الموقد دفناه ما بيه اي شيء. شوفوا المكان انظف مما كان.